طلال المداح رحمه الله رحمة واسعة، الذي عرف بحبه للناس وتقديم الخير للغير، وجدنا له هذا العمل الصالح وهو يقرأ آيات من القرآن الكريم. ساعدونا في نشره جزاكم الله خيرا. فإذا نشر بعض الناس أغانيه فلننشر نحن له هذه المقاطع التي نسأل الله أن ينفعه بها الآن في قبره، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وتذكر اليوم وأنت تساعد في نشر صدقة جارية لشخص متوفى، حتما ستجد إن شاء الله من ينشر لك عملا صالحا بعد وفاتك، ولا حرمك الله أجر نشرك لهذا المقطع. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا ونؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.